عطيني زوج اختي، عطيني زوج 10 000. ايوا هاي، صحيت، ايوا كيسمو هذا توفيق téléphérique. او تبلع الباب في غاية. انا غادي لالا ستي، لالا ستي، غادي نطلعوها في moment mais ما كاش الغاشي بزاف. Quelle vitesse! تمنظروا معنا شويه. تيليمسان يا هضره اختاه. مليحة. مليحه، كان courage ولا راه شاده، راه شاده اختها كيما راك شوف، راه شاده هكا في هذا normal. لا، تاع تلمسان بوخفاف، الاخر واعر تاع الشريعه. مليحة توفيق؟ مليحة. ايوا انا حوسو واش قالوا راهم دايرين معرض تاع هو ماما. اختاه. انت عارف. عارفك بلي راكي ماما، نحضر الديدة. صح، انا بابا كيهضر معايا. انا نهضر معاهم les desserts، نقول لهم راني مع بابا. انا غادي عند بابا. انا طالعين لا لا ستي توفيق. طالعين. لا لا ستي. لا ستي. لا لا ستي. قلت لكم شا كنت نهضر لكم، اختها صايرها hors champ. اختها عجبتك الحية؟ عجبتني، غير كنت هي صاير. كم صايرة راه. يبقى. لا ما يبقاش، صاير مخفف والله مخفف. ايا ما شاء الله، الله راه التليفون تاع تمثال l'entretien ونقي كيما راك تشوف ما شاء الله. كاين تاع العاصمة يخوف، كي داير تاع العاصمة؟ تاع العاصمة مليح. داك الكبير كاين واحد اخر ما طلعتيلاش دير. لا. Oui، كاتبين بالحمير. الاخر ثاني تاع الشريعة تاع كي داير، كتبه بالحمير، كتبه بالمفاتيح. تاع تلمسان ما شاء الله نقي، شوف تاع تلمسان نقي كيما الواطه تاعهم. وكلشي نقي، لا ما شاء الله. والله ما تهلين في les voitures تاعهم تلمسان، ناس تلمسان surtout. يتهلوا ناس تلمسان، يتهلوا في صوالحهم، يتهلوا في بلادهم. Surtout les anciennes voitures 505 500، شغل راك باغي 504 وراك باغي تولي في les années 80 70، روح تلمسان خويا دير. بكري الناس كانت تشري، كنا نقولوا نشرو غير من تلمسان. الناس كتشري من تلمسان، تيقول لك هذا médecin، هذا منا. ايوي لا عجباتك توفيق؟ توفيق عجباتها، توفيق راها bien. انت اختاه صاير انا ماكش بعيد على الارض بزاف هنا، ماكش بعيد على الارض. عندك الباز من راسك يا حاول من الولد. كاينه الاولى وكاينه الزوجة. وهنا رانا ال station الاولى، مازال عندنا واحدة اخرى. زيدو توفيق ولا ننزلو؟ زيدو. توفيق عجباتك، افتح ماذا بها تنزل. بلا بلا، يا تخي bien، مليح. حنا normalement خاصنا un téléphérique في مدينة سيدي بلعباس. تسالة. تسالة بين ال lac، c'était prévu يديروه بين ال lac و بين ال lac وتسالة، جبل تسالة، يجيب السياحة، يجيب منا، فاهم؟ Mais malheureusement هذاك projet jamais ما شفنا والو. نتمنوا ان شاء الله الولاية تاعنا تولي في وجهها الحقيقي كما كانت في les années fin 90 وفي les années في السبعينات، وكما كانت Petit Paris، باريس الصغيرة، من كانت في les années 60 وكانت. واه حبيبي. شوف شوف. واه شابه. اصفر. اصفر oui. Téléphérique اصفر. كيقول en anglais yellow، هو حافظها لي والله، هو حافظها لي. اما التلاميذ راهم خارجين من المدارس، راه 12. هذا حوصو. وحوسو هاي ال école هذه. شوف شو الناس راها تقرا، شو توفيق المدرسة. شوف شتي المدارس هنا تاع نقلق غير تيليفيريك اختي، خاطر كي نبغي ندير لها السقوره كي تقعد جبت لها تيليفيريك في الدار نديرها في الدار من فيلاج المدينة تيليفيريك ركبها فيه باش تسقر. كي تكون تقنقن ديرها في تيليفيريك، ولا ندير هذيك الحبس هذاك تاع المشوار هذاك ولا كيسموه، كاين واحد الحبس تما une prison، دخلها تما تسقر شوية سقروها. لا مانيش نبكي، عم ندرقها روحها، خاف من العلالي ومن الكريلو. حنا في تلمسان يقول لها خنفوس. ماما لا خيمار، لا خيمار، ما تخافيش قولها ماما، ما فياش نرجع، خايفة خويا، راني خايفة. خافيش قولها. شوف الشابة بلاصة توفيق، شوف شو مدينة تلمسان من العلالي، شوف جبال. ما تخافش، ما تخافش خويا، معايا راجل انا. ماما شوف فيها، شوفي بقى، شوفي شوفي شوف انت، غير شوف انت، معليش خلي ماما مسكينه. استغفر الله الرحمن الرحيم. مزيان رضا، ça y est c'est bon، قربت ça y est. قلت لكم ملي قلنا احنا في مدينة سيدي بلعباس كيما راه تيليفيريك من يحيي هذيك جبل تساله، فيه الناس بكري كان l'hôpital تما تاع les asthmatiques، الدواء فيه، كاينه une forêt فيه، ما شاء الله. كنا كانت بكري تعقلي كانت la colonie بكري، كانوا يديروا la colonie تما، دواء جبل تساله دواء، صحاب les poumons مساكين اللي عندهم اللي مريض ولا تما بكري في وقت النصارى، في وقت الاستعمار، كانوا دايرين سبيطار الكور ils sont pas cons، les Français sont très forts par rapport la médecine وصوالح. كانوا دايرين un hôpital pour les asthmatiques يجيو يريحوا تما، وراه مسامحين بعد délabré هذاك l'hôpital هذاك la colonie هذاك c'est fini. كاين العين تاع الماء تما تاع تساله، تاع جبل تساله. عندنا مناطق في مدينة سيدي بلعباس on profite pas malheureusement، الغالب اللي وصلنا واحد الوقت ما بلعباس سمحوا فيها بزاف بزاف فوق اللازم، oui فوق اللازم كاع راحت، والله لا راحت. خاطرش انا والله كي يغيرني يضرني قلبي، والله لا يضرني قلبي. Bien sûr. انا راه قبيلة واحد حط لي commentaire قال لي مناطق انا في قلبي نزور مدينة سيدي بلعباس، وقول لي بلايص وين نروح، وين نقول له centre-ville صحاب المباني تاع القديمة، المباني تاع خاصها des endroits يفيزيتيهم. وين كاين à part بحيرة سيدي محمد بن علي، والله لا ولينا نحشمو. راكم صافي خفيف. في وحده؟ لا صاي وصلنا. شوف قال لك نزيد وحده. في وحده. لا صاي وصلنا، صاي وصلنا اصبر. وصلنا. شوفي راه يضرب في اللايس افاغا. هي نزلوا يحلوا الباب ونزلوا، اصبر تشوف. النور. هي روح هي. في وحده. صاي.